طبيعي حضرتك رايح فرح هتاخد معاك بوكيه ورد او علبه شوكولاته، لكن اللي حصل اليومين دول في الافراح الواحد رايح فرح بيحضر معاه المسدس بتاعه ولا الطبنجه عشان ايه؟ يقول لك اضرب طلتين تحيه للعريس والعروسه. طب العاده السيئه ديت جت منين؟ انا اقول لك، كان في قريه زمان اسمها دمنهور، ولا كان بقى في موبايلات ولا تليفونات ولا الكلام ده كله، فكان العريس جاي هو وعيلته والعروسه جايه هي وعيلتها، فعشان يعرفوا ان هم قربوا فكان العريس بيضرب طلتين فوق، فالاخوه التانيين يسمعوهم بيقولوا ان احنا خلاص قربنا دخلنا على البلد، تبدا بقى الانوار تشتغل ويبدا ايه؟ الزغاريط. فكانت الطلق دوت عباره عن مؤشر ان العريس جه، مش تحيه ولا اي حاجه خالص. زي مثلا الملك فاروق لما جه يطلع من مصر وقف 7 ضربوا له 7 طلقات، مش اكتر من كده. اي عسكري او اي قائد في جنازه بيضربوا له طلقات للتحيه، لكن في الافراح والشوارع الشعبيه وان يبقى سلاح في ايد عيال مش عارفه تستخدمه صح، ده بقى يضر الناس كتير، وبقينا نسمع عن حوادث كتير جدا في الافراح دي. فاتمنى ان العاده دي تتبطل وتقف، وفعلا القانون بيحاربها لكن ما بنقدرش نسيطر عليها. اتمنى العادات السيئه اللي بتضرنا ديت تخلص من مصر، ونصحى الصبح كده نلاقي مصر بلا اي عادات مضره. السلام عليكم.